انقطاع النفس أثناء النوم أو السليب أبنيا هي من الأمور الخطيرة. السبب الأول للحوادث المميتة في أمريكا. سبب السليب أبنيا أولا عدم القدرة على استخدام الأنف نتيجة تضيق في الفك العلوي، والفك العلوي هو المكون الرئيسي للحجرة الأنفية. فالمريض بيفتح تمه أثناء النوم. فتح الفم أثناء النوم يؤدي إلى ضعف بعضلة اللسان. ضعف بعضلة اللسان إذا ترهل الأنسجة اللسانية والعضلات ما تحت اللسان وتضيق في مجرى الهواء. إذا الحل هون يبدأ بالماربي، الحل الجذري للمشكلة، مع تمارين للسان اللي بتعطينا قوة عضلية كافية للسان وبتسمح بتوسيع طبيعي لمجرى الهواء دون اللجوء للليزر لكي اللسان أو البلعوم أو إلى آخره. يجب دائما البحث عن جذر المشكلة، والعلاج الصحيح يبدأ من التشخيص الصح الذي يستند على المعرفة الصحيحة.